بكم متتبعين قناة نور اليقين وليلى. ان شاء الله تكونوا على خير وبخير في اتم الاحوال ان شاء الله، والصحة والعافية، تكونوا مزيانين كاملين. غبور هادو شحال هادي ما جيت عندكم، ملي دورا فين ما راكم شفتوا الظروف اللي دازو. الناس اللي متبعيني في تيك توك وفي اليوتيوب راكم شفتوهم بعد ما ولات مرات. المهم نحاولوا اننا نساو هذا الشيء هذا، لانني ان شاء الله جيت فتحت لكم هذا الفيديو هذا باش نقول لكم يعني شنو اولا ندير في هذه القناه، شنو غادي يكون ان شاء الله الجديد. غادي نبعدوا ان شاء الله من الاحزان ومن المرض، كيف ما شاركتوا معايا اول نهار المرض ديالي، دابا غتشاركوا معايا ان شاء الله الفرحة ديالي وتمشوا معايا خطوة خطوة. شارك معكم روتينات، يعني بزاف د الحوايج. والمفاجاه في هذا الفيديو انني ماشي في داري، انني عند اختي. اختي ولات كتسكن في اكادير. الظروف ديالي معكم عارفين المرض، كنمشي للطبيب، بزاف د الحوايج ما كنلقاش مع من نخلي اميره، يعني واش ماما تبقى دائما تجي عندي من فاس لتما. واختي مسكينه جات عندي، جات تسكن، قالت لي بيد ما ان شاء الله تبراي. المهم انايا جات لهنا وجات وهزت رحيلها وجات لهنا باش تسكن، باش كتجي لي اميره. كيكون عندي التلقيح ما كنعرف ما كندير لها، كيكون عندي المرض ما كنعرف ما كندير لها، وكيكون عندي الطبيب. ايوا جات وقالت لي ليلى راه القناة ديالك عندك متتبعين كيبغيوك، غير انت الا ما كديريش المحتوى ما كاينش الناس اللي يعني ما كتصوريش بزاف. وانا راكم عارفين بحكم الظروف انا ما عندي اللي يصورني، كنكون غير بوحدي، راه ما كنطيبش حتى الماكلة بعد ما كنقدرش نوقف باش نشارك معاكم. واليوم كنت جالسة مع ليا ما بيا، عيطت لها قلت لها اختي راه تشهيت الرفيسه، قالت لي اجي مرحبا بك، اجي دابا ديريها وصوريها وشاركيها مع المتتبعين ديالك. قلت لها واخا غنفتتح. جيت بسم الله غادي نبدا، وغادي اول حاجة غنعرفكم على اختي، ثاني حاجة غنشارك معكم الطريقة ديال الرفيسه المغربية على حقها وطريقها. وكنوعدكم في هذا الفيديو هذه كمقدمة من اليوم الفوق غنشارك معكم اي حاجة زوينة، وما كرهتكمش تدعمونا وتشاركوا القناة ديالنا مع الناس ديالكم، les likes les abonnés، باش نوليو عائلة كبيرة. واي حاجة زوينة غنشاركوها معكم، سواء الافراح سواء الاحزان، وما جاي غير جديد وغتعجبكم قناة نور اليقين وليلى ان شاء الله. خليكم معكم. ها انتم هذا الطحين وداك السميده، المهم ما عرفتش السميده ولا الفينو، المهم هي غتشارك معكم اختي، غنقدم لكم اختي وغادي تقول لكم شنو غدير. السلام عليكم احلى متتبعين ديال قناة نور اليقين وليلى، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنقدم لكم تحية كبيرة وكبيره بزاف صراحة الله، بزاف ديال الناس اللي وقفوا مع اختي وكانوا معاها في الظروف الصعيبه اللي فاتت، وكنقول لكم شكرا بزاف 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 لكم. يعني شحال ما شكرناكم ما غاديش نوفيو يعني الحق ديالكم، كنشكركم بزاف. ايوا ان شاء الله من دابا الفوق ما كاين غير روتين اليومي ان شاء الله باذن الله، والجديد مع ليلى ومع اختها، لان بالحكم الزوج ديالها خدام. وكنتمنى منكم عافاكم تساعدوها les j'aime وال partage، راكم عارفين يعني ليلى تستحق وتستاهل كل خير ان شاء الله يا ربي. وغادي تجيكم ان شاء الله ب les vidéos يكونوا زوينين. المهم ما نطولش عليكم في المقدمة، نخليكم مع العجينة. عندي هنايا force على حسب كل واحد شحال بغى كمية بزاف يدير كيلو force، ومثلا نص كيلو فينو، هذا فينو اللي بغى، يعني المهم على حاجة الكمية كتبقى اختيارية. انا درت هنا 3 زلايف ديال ال force، ودرت جوج زلايف ديال الفينو، ومعلقة كبيرة ديال السكر، ومعلقة صغيرة ديال الملحة، ونص معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلويات. ايوا صافي خليكم معايا نضرب لها واحد العلكه ونخليها ترتاح، وخليكم على المقادير ديال المريقه ان شاء الله باذن الله. بسم الله. اميره كتسلم عليكم. اميره قلنا قد مسكينه مريضه، البارح دارت التلقيح وحالتها بالسخانه مسكينه والله صراحة الله ما نعسناش معاها كاع. والله الا بيتها فايقه وحق الله عرفتي تعذبات مسكينه. البارح حتى هي مشات للطبيب. ايوا ما تنساوش تخليونا في les commentaires الدعوات ديالكم مع الاخت ليلى ان شاء الله. وإلا عجبكم هذا المحتوى كتبوها لنا في les commentaires. أيوة. وعطيونا عافاكم بالنسبة يعني الناس ديالنا كاملين ان شاء الله يا ربي، متتبعين بقناه نور يقين وليلى، عطيونا مثلا نتوما افكار جديدة وشنو بغيتو يكون المحتوى مثلا ان شاء الله باذن الله في القناة ديالها. وراكم عارفين خاصها تحرك لها القناة شوية باش تعاونها على راسها وعلى بنيتها، وانتم عارفين هذا المرض هذا راه ما ساهلش. المهم حنا بغينا نخرجوا من هذه القضية ديال المرض ان شاء الله باذن الله، ما نبقاوش كاع نذكروه. دابا نعاود للمتتبعين لانني مع stress وليت كنرجع للمرض بحال اللي كنعاود كلشي à zéro، وخرجوا لي دوايات وكلشي بزاف. ومسكينه اختي قالت لي لا نخرجوا من هذا الشيء هذا ان شاء الله ونساو داك المرض، حنا نتبعوا الريجيم اللي قالنا الطبيب ان شاء الله ديالها، و même temps ان شاء الله باذن الله نرفهوا على النفسية، وخصنا يعني الامل ديالنا بالله عز وجل ان شاء الله باذن الله هو يشافيها ويعافيها. وربي ان شاء الله باذن الله ما كيخلي حتى شي واحد. هانتوما راه لك البلدة معنا، من كاينه العجانه، ولكن كاينه العجانه. ها هي ضروري اختي تبقى تشجعني ندير الفيديوهات. ضروري ضروري. لان راها ما كتخلينيش، يعني ما كتخلينيش نجلس، دائما كتقولي ديري، ولكن ما كنلقاش ما ندير. بحال دابا اليوم قالت لي ياك بغيتي الرفيسه، اجي شاركيها مع المتتبعين ان شاء ديالك. الله باذن اي حاجة الله. بغيتيها، ياك هما دائما كيساعدوك في الضراء، ودابا انت كوني معاهم في السراء. ان شاء الله يا الله. ربي غادي نديرو انا وياها دائما روتين، يعني هكا روتينات و des vidéos. وما تنساوش تدخلوا ان شاء الله الفيسبوك، غادي نديرو دايرين انا وياها واحد la page في الفيسبوك ان شاء الله باذن الله. غنشاركوها معاكم. دابا نشاركوها معكم، خليكم le lien ديالنا في اول تعليق. ايوا ان شاء الله يا ربي ما تنساوش تساندونا وتوقفوا معنا ان شاء الله يا ربي. نتوما على بدليك هاد العجينة هادي واعرة يا بنات. ها انتم من تجيو تعجنوا المسمن، الفقصه اللي فيكم بردوها في العجينه. تبارك الله ما شاء الله، كدلكها مزيان. والله الا كاينه العجينة وقالت لي لا لا، الرفيسه بلديه مغربية خصها دلكه ديال اليد. واخا اميره مريضه قالت لي صافي نحطوها حدانا وصوري اختي. والله الا حطيناها باش ترتاح، من بعد ان شاء الله ونشارك معكم. اميره راها بنتكم، لانك شاركتوا معايا مرحلة الحمل à zéro، وانتم ان شاء الله حنا بغينا نشاركوا معكم داكشي عفوي بلدي طبيعي على قد الحال بسيط. نتوما تشجعونا وتكونوا معنا، راكم غتعاونوني، لانني في الصح في امس الحاجة اللي دابا وليت كنحس براسي رجعت à zéro، ولاو فيا الاعراض من الاول. بغينا نديرو روتينات، يعني نتعاونوا ان شاء الله، نديرو داكشي اللي كيرضي الله، ما غنديروش شي حاجة تخيب ظنكم فينا. بغينكم كيف ما كنتم معايا سند من هذه عام، وكانت القناة شوية يعني ما كنديرش فيها حتى حاجة زوينه، يعني ما عندي ما نشارك. بغيتكم دابا بحال هذه عاد البداية الاولى ديال القناه، بغيتكم كاملين تشجعوني. ان شاء الله ان شاء الله كلشي غيوقف معاك، اصلا المغاربة قلبهم كبير. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله من اي حاجة وصلنا لها راه غتكون بيكم وتكونوا معانا وبفضل ديالكم، فضل الله عز وجل. ان شاء الله نكونوا في اكبر عدد ديال les abonnés وتشاركوا معنا غير الافراح. ومهم شكرا لكم بزاف. ها نتوما شوفوا دابا هي كدلك لك المسمن، وعاد غادي دير المريقه، حتى المريقه دغيا كطيب، ولكن المسمن كيرتاح. مسكينه اميره راه غير ماشي كتبكي، راه كتنازع حيت مسكينه مريضه. يلا خليكم معنا. وها انتم من بعد شوف تبارك الله تدلكات مزيان، شتي كي دايرة. باليد. تبارك الله. ها انتم شتي دابا غادي نخليوها ترتاح باش نمشي نصب المريقه ديالي. ناري اختي ليلى فيها الجوع بزاف. وما بغيتش ناكل. ما تاكلني. والله انا موت بالجوع ما بغيتش ناكل. صراحة الله انا دابا غادي نطغير. صراحة الله انا فاش كنبغي الرفيسه كنقول اختي، لان صراحة الله كنموت على شي حاجة سميتها الرفيسه، كنموت. انا والله العظيم جيت لهنايا على ود اختي مسكينه، ماشي يعني راه صراحة الله راه الاخوة في الدنيا، تهلاو في بعضياتكم البعض، واخا ما يكونش الفلوس صراحة الله حنا ما عندناش الفلوس باش نوقفوا مع اختي في المرض اللي كتعرفوا المرض ديالها شوية قاصح، ولكن المعنويات هما كل شيء. المعنويات اللي كتب الله. شي حاجة بسيطة توقفي معاها، تهزي البنت اللي راها بنتك، راه الخالة هي الام الثانية، تاري بها يعني فهمتي، تعطيها الحنان، هذاك الشيء هذاك هو كل شيء. والله قاسم راه جات وشافت. الماديات علاش لا الانسان يتعاون. والله الحمد لله والشكر لله. بالنسبة لذاك المرض راه صعيب بزاف، الله يشافي كل واحد. المهم بغيت انا ان شاء الله غير دابا حاليا ما نبقاش كاع نجبد معكم. غير شرحت لكم زعما المعاناة اللي فاش كتكون بوحدك ومريضه وزدت ولدت راه زادوا المعاناة. شوفوا واحد المعلومة نقولها للمتتبعين، صراحة الله العدس ناري بنتي اميره. ايوا ها انتم دابا ندوز معكم ان شاء الله للمريقه. شوفوا واحد المعلومة بالنسبة للعدس باش كتجي زوينة وكتبقى في الكوكوط حبه حبه، من تكونوا معلومين. انا ما كنتش معلومة حتى قالتها لي ليلى في الصباح، يعني وفزقتها هذه شي ساعة ما كان باش فزقتها، اما هي كنبيتها انا فازقه، وباش كديريها في الكوكوط كاع ما كتفسخ، كتبقى حبه حبه، حتى من كتصبيها تبارك الله مع المسمن اولا التريد كتبقى هكاك جاية مزيونه حبه حبه، ولكن ماشي مشكل يعني انا اضطريت ماشي مشكل. بالنسبة للدجاج عاوتاني كتبقى الكمية اختيارية، انا غير انا وليلى راه ممنوع عليها الدجاج، يعني الطريفة تبارك علينا هي راه ممنوع عليها الدجاج، ما خصهاش تاكل بزاف. هانتوما بالنسبة للبصله ديروا شوية بزايد، مازال انا غادي نزيد نقطع بلاتي دابا هادشي غير باش غادي تتقلى، مازال غادي نبدا ان شاء الله باذن الله نقطع شي وحده اخرى باش كتجيني هكا شوية بزايد. بالنسبة للبزار هذا بزار، معلقه البزار انا درتها، معلقه السكنجبير الزنجبيل. صراحة شادين اميره وكنصوروا حيت مريضه مسكينه. مسكينه اميره بزاف، عاد لها قبيل بالدوليبران السخانه الليل كامل، الخرقوم شوية يكون بزايد. لانها صراحة الله رفيسه كتبغي يكون هكا الدجاج صفيفه. هاد الشيء راه كلهم بحال اليد والخرقوم بلدي. بحال راه العطريه انا كنمشي كنقيها وكنطحنها، كل حاجة كنطحنها مليحة. على حقها شوية مليحة. بالنسبة للحمص انا غنديرو على حسب ليلى كترضع. الحمص صراحة كيدير الحليب في الرفيسه، فهمتوا؟ انا دايرينش يعني رفيسه ديال الضياف، دايرين رفيسه ديال الدار. الحمص اصلا كيجي فيها زوين. كيعجبها. وقبيطه ديال الربيع. معدنوس. معدنوس. هانتوما تبارك الله هادشي باين بنين. دابا ندير الزيت. بالنسبة للزيت انا درت تقريبا كاس ما عامرش، المهم نص كاس مخلط ما بين زيت الرومية والبلديه. واخا هي انا صراحة الله ما كيعجبنيش ليدام بزاف، انا وليلى ما كيعجبنيش ليدام بزاف، اما ماما كدير تقريبا هاد الكاس هذا كله عامر. صح، ما تعجبنيش الماكلة فيها الزيت. المهم صافي هانتوما غنمرقها وغادي نرجعها ان شاء الله تقلى واحد شوية. هانتوما دابا غدار فوق البوطه تقلى وغنرجعوا معاكم. والعديسه امتى كدار؟ هاي على ما تقلى شوية وغادي نلوحها معاها، حيت حتى الدجاج يعني دغيا دغيا يلا راكم عارفين شوية congelé دغيا كيطيب. تقلى غير واحد شوية وغادي ندير حتى الثومه، راس ديال الثومه، ونلوح العديسه ديالي حتى هي. هانتوما هي دارتها فوق البوطه، دابا غادي تتحرك. خليها تبدا ان شاء الله تغلى، وغادي نحركوها تقلى مزيان مزيان مزيان. ملي تنزيد واحد البصله نشلضها باش نزيدها، باش كتبقى هكا يعني مش كاملة كتذوب كتهبط، باش ملي كنسقي كتبقى كاين شوية ديال البصيله هكايا من الفوق. ايوا خليكم معنا ما تمشيو فيه. عافاكم يا متتبعين، ما تنساوش ال partage وال like. هاد العادة اللي شاده وشي بي امير commentaire. وكنصور. مالو والله العظيم انا قبضت لكم ليلى كيفاش شاده بنتها. والله الا عرفتو، عافاكم عافاكم بارطاجيو. نتوما شوفوا ليلى مسكينه، شوفوا اميره، شوفوا هكا مسكينه. شاداها وكنصور بهاد اليد هادي. هادشي كله ما تنساوش ال partage والتعاليق ديالكم عافاكم. ايوا يلا ما تنساوش ديروا شي like و les commentaires على وجه اميره مسكينه الحبيبة. والله الا راني داير لها هاد النايفيه هادي على حسب الرويصه ديالها باش ما تحلش، كنجمعوا لها رويصتها. ها انتم جينا درنا طليله على المريقه، هي كتقلى. المهم حقا نسيت واحد المعلومة بالنسبة للرفيسه، راه يعني الناس كاملة كدير فيها اللي بغات راس الحانوت، حيت هي راه معروفة براس الحانوت. حنا على حساب ليلى ما كنديروش الاعشاب كاع، ما يمكنليش ندير راس الحانوت، نتوما عارفين السرطان ممنوع عليها يعني الاعشاب وداكشي، كنديروها غير هكا يعني عادية كتجي تبارك الله زوينة. والعجينه ديالنا هي كترتاح بالسلوفان ومغطيه. صوركم شفتوني قبل كيفاش شاده اميره، ما تنساوش ال partage. انا ال partage مازال ال partage. كنشلض هكا بصيله. ايوا ان شاء الله يا ربي على ما تنزلنا شوية البصيله تما كاين والدجاج، عاد نزيد هاد العدس، لان نتوما عارفين دغيا دغيا الدجاج مكونجيلي مع العدس يعني دغيا كيطيبوا. خليكم صافي. معنا ان شاء الله من نبداو نفرقوا المسمنات. ان شاء الله. ثومه رائعة، بصله بدات كتذوب. صراحة الله التصوير عطي موريها بيضة. يا درت صفرة. انا نطلع بالشوف. والله الا ما عرفتش. المهم انا دايرة الماء يسخن باش نزيدها، انا كنزيد المرقه ديما كنزيد فيها يعني الماء سخون. ضروري التصوير ما كيعطيش حق. لا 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 ما عطيها حقها بالله، حيت جاية بيضة كاع في التصوير، جاية بيضة ما عندي السرجم. عطي الضو جاي بيضة كاع. المهم هي راه جاية معيسله على حقها وطريقها. صفيفره تبارك الله، على حسب الدجاج هذا خصو يجي صفيفر، فهمتي؟ انا دايرة الخرقوم بزايد، كنبغيش ندير الزعفران الملون على حسب ليلى، كان éviter بزاف ديال الامور كاع داكشي اللي معلم. المهم هي راه صفيفره، اما الصفيفره هي راكم عارفين التليفون فلتر وزيدوا بزاف الحوايج. انا ما عطاهاش كاع حقها. دابا غنزيد ان شاء الله راه الماء كيسخن، الماء سخون باش كنخلي المريقه ملبيه. صافي بنتي، صافي حبيبه، صافي وصافي. خلينا نشاركوا مع المتتبعين ديالك بالفيسه. ها انتم يا البنات دابا هادي، ها انتم دابا راه درت لها الماء سخيخنه، ودابا غتسد الكوكوط وغنديرو المسي والعديسه. ها هي طيح شوية البصله، طيح شوية البصله وعاد تزيد العديسه حيت دغيا كطيب. دغيا طيب. وعاد ندوزو معكم ان شاء الله المسيمنات. ثم من بعد ما حلات عليها حيت هبطات نزلات شوية البصله، دابا غتلوح العديسه اللي فزلاتها من قبل. عرفت واحد الريحة طالعه بنينه وهي راه صفيف، راه غير الكاميرا ما عطاهاش حقها. ما عرفتش علاش. نزيدو شوية ديال البصله من الحار انا وليلى ضروري كنبغي بشوية انا ورويز ديال الثومه. وهانتوما انا غادي نزيد شوية ديال البصله. راكم عارفين اول مرة دير اختي معايا فيديو ضروري. ها البصيله داكشي. دابا هادي شحال باش طيب؟ وصافي، دابا واحد 20 دقيقة هكاك تكون طابت. المهم المسيمن ديالي راني دابا غنوريكم المسيمنات. هذه الزيته باش كتفرق، هانتوما تبارك الله تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. هانتوما شحال. وهذا الفينو؟ لا، ما نحتاجش. ما تحتاجوش. ايوا صافي، وهانتوما دابا هي تسد الكوكوط. من غادي تسدها ان شاء الله يا ربي غادي طيب لنا المريقه. دابا هذه اخر مرحله، صافي وغادي طيب. صافي، دابا غادي نبدا نطيب المسمن ديالي. دابا غادي تبدا طيب المسمنات ونشاركو معكم الطريقة ديال الطياب. هانتوما شوفوا تبارك الله رائعين يا البنات. طلقات المسمنه دارتها في المقيله بالزويته، هي عندها مقلة كبيره، غير دابا كتيباني دغيا بهاد الصغيرة باش نسربيو. المقله هي اللي كتفكني. دابا نشاركوها معكم ان شاء الله، حيت كاينين مفاجات بزاف جايين ان شاء الله. اجي وريهم كيفاش كنقرص المسمن. واخ، ها انتوما، ها هو المسمن، ها هي كيفاش الجنيبات، فهمتي، باش ما تقطع لهمش. شوفوا تبارك الله كيف منفوخه، باش تعرفوا العجينة صادقة 100%. شوفوا تا يبقى يبان لكم سطح العالم. المهم بالنسبة للطريقة اللي كندير انا، راه كندير بزاف ديال الطريقات، ماشي غير هذه. عيني عيني. شوفوا تبارك الله فقاعات، بقيت كنتشاركيتش معاها، رائعين يا البنات. ها انتم. هذا حنا كنقولوا له التريد، ناقصو غير الدجاج البلدي. عقبه ان شاء الله ما نديروش الدجاج البلدي. هذا انا غادي نديرها فوق من هذه. عرفتو، كدير وحده فوق وحده وكتقلب، عاود كدير وحده عاود وكتقلب حتى كيطيب كله. اولا الا بغيتو ديروا وحده. وغادي نوريهم عاوتاني طريقه وحده اخرى من غير هذا، غادي نوريهم طريقه. ما تخلعوش لا تقطعوا ولا شي. راه عادي، هذه هي مقيله صغيرة كتعذبني شويه، اما المقله الكبيرة تبارك الله. دابا نشاركها معكم. انتم شوفوا تبارك الله راه ما شوفوا تبارك يعني كتعجن ما والو، راه كتجي تبارك الله وحده فوق وحده وكتحل زعما بوحديتها، فهمتوا؟ تبارك الله ما شاء الله. تنفخوا لها عاوتاني، كتزيد وحده فوق من هذه، عاود كتقلب، كتزيد وحده من، كتبقى غادا هكا. هذا هو التريد ديالنا هنايا، وان شاء الله تشاركوا معكم حتى حبه وحده. لا، من غير طريقه وحده اخرى. ان شاء الله يا رب. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، تبارك الله، تنفخ هنا وتنفخ في المقله، عكس انها فاش كديروا في العجانه ما كنلاحظش هاد الفقاعات، واخا كيصدق حتى هو، ولكن تبارك الله باليد عطات ليك ما شاء الله. ها انتم شوفوا ما شاء الله، شوفوا كيف جاي ما شاء الله. شوف شوف شوف، ها انتم الا تشوف منها غادي تقلبها. اييه، لا تشد راسها بعدا، كنقادها. ما تخافوا ما والو. والو، عادي. ها شوف العجينة كتلعبي بها كما بغيتي تبارك الله، فهمتي؟ شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، هادشي رائع. تشد راسها. رائعين يا بنات، يا وهادي مسمنه يا البنات. يا انتم شوفوا، نشارك معكم القلبه، ها انتم. صراحة الله انا هما محلولين بوحديتهم. شتي؟ تبارك الله. الله نخليكم حتى كنقربوا نساليو وتوريكم واحد الطريقه. كما كتشوفوا الحلبة حنا كنخليوها حتى للتالي، على حسب انا ما كتبغيهاش ديرها لي في الاول حيت كتطلق الجهد ديالها، وانا راكم عارفين يعني كن éviter هادشي هذا. المهم مسكينه كلشي كديروا على حسابي. ها انتم هي فزكاتها، ودابا غنديروها في وسط المريقه ديالنا. حتى هي راه تفزكات. هانتوما ها هي، وغنسدو دابا عليها وغنكملوا الطيب المسمنات ديالنا. في بالنسبة للطريقة الثانية كتفرقوها بحال المسمن هكذا وهكا. مشاهدين، كيف ما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله، المسمن ديالنا طاب وقطعنا تقطع هاد اليد بلا موس بلا مقص، قطعنا بالديال حق طريق. وهذيك الساعة صراحة ما بغيناش نكثروا لاننا حنا غير حنا بجوج وما بغيناش هادشي يضيع. المهم هانتوما هذيك الساعة، وهذا طبيص اللي قلت لها ديريه ليا حيت انا غادي نمشي وبغيت زعما ما كنقدش ندير الماكلة لراسي، قلت لها غير ديريه ليا غادي نديرو في الفران يسخن وغناكلو، انا كيجيني الجوع. ايوا هانتوما حنا نشاركو معكم مسمنات من شاطر مسمن، درتو مسمنات صغار نور اليقين، حيت نور اليقين ما كياكلش الرفيزه. ايوا اللي خطانا نشارك معكم مسمنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، مسمنات كيوم مورقين صغيورين ما شاء الله بريستيج. هانتوما الطريقة ميني مسمن. هانتوما ها هما ما عرفتش كنكون كنطيب، ضروري الروينه. الروينه والله الا الروينه. هانتوما ها مسمنات داكشي رائع. ها المقيله المقيله المريقه كتقلى تبارك الله عليها الطيب، البيضات كيتسلقوا صافي. دابا غنشاركو معكم غير نحطها ان شاء الله. ودابا كما كتشوفوا ليلى جاعت صافي، خليت داك المسمن بلاتي ونكملو، وانا غادي نبدا نسقي بعدا. كندير التفريشه الاولى ونسقيها مزيان. صراحة هاد الرويحه فنه طالعه، انا والله حتى التصوير ما عطاش حقه، جاي رائع يا البنات. كلشي راه نتوما اللي الخير، غير انا اختي. غير انا وياها، وداكشي علاش ملي كتقول لي نزيدو قلت لها صافي بركة باش ما يضيعش عاوتاني. ودارت لي طبيصله نديه معايا، ودارت نور اليقين مسيمنات صغيورين جاو زويونين. وراه قلت لكم غتشارك معاكم واحد الطريقة واحدة اخرى ديال المسمن، ياك؟ ديال التريدنيت. طريقه واحدة اخرى. كتجي مسمنه قلب مسمنه. كنت مزروبه، داكشي علاش ما مزروبه وحنا خصنا نمشيو. اميره عندنا مريضه وكتبكي، والله القسم دارتنا مسكينه داكشي بالزربه باش ناكلوه. وها نتوما دابا سقات ما شاء الله، وهي كتحط البيضات، جا داكشي غزال. صراحة الله راه ممنوع عليها البيض. غير ضروري، حنا كنبغيو نشوفو داكشي مزيون. تبارك الله ما شاء الله جا زوين. ايوا ها نتوما هاد الساعة ديالنا وما شهيناكم، اللي كتوحم تسمح لنا، وان شاء الله تعجبكم. المهم حنا ندوقو ونقول لكم كي جات. يلا ما تنساوناش les likes و les commentaires، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. يلا خليناكم على خير، وان شاء الله غدا شي هواية جديدة ونهار.